أنتم برفقة SBS عربي 24. البلدة فيها بحيرة صغيرة اسمها إنجي داب وبتعتبر سبا طبيعي. رغم إن البلدة دلوقتي مقصد سياحي شهير، إلا إنها لحد أوائل القرن العشرين كانت عبارة عن مجموعة من الأكواخ. هاخدكم أنا دينا عبد المجيد في مشوار جديد في مكان جديد في أستراليا، وهحكي لكم النهاردة عن بلدة دانسبورو في غرب أستراليا. دانسبورو هي بلدة ساحلية في غرب أستراليا، تقع على بعد 254 كيلو جنوب بيرث على شواطئ خليج جيوغراف. البلدة بتقع في منطقة مارغريت ريفر على بعد أقل من 3 ساعات بالعربية من بيرث، وبيوجد أقرب مطار ليها على بعد 30 دقيقة بالعربية، وفي كمان خدمات حافلات يومية. دانسبورو هي مقصد سياحي شهير للأستراليين، وسنة 1999 تم التصويت ليها كأفضل وجهة سياحية في ولاية غرب أستراليا. سنة 2013 منحت البلدة The Top Tourism Award الخاصة بالبلدات اللي بيقل عدد سكانها عن 5000 نسمة. مش معروف على وجه التحديد إزاي تم تسمية البلدة، رغم إن في نظرية شائعة إنها سميت على اسم سائق حيتان كان اسمه دون. الراجل ده كان مغامر أمريكي استقر في المنطقة. من أهم مناطق الجذب في البلدة الساحلية هو متنزه ليوين ناتشوراليست. بتعتمد جاذبية المنطقة على مناظرها الساحلية الرائعة، وعلى ممرات المشي وعروض الزهور البرية ومشاهدة الحيتان اللي بتكون متميزة جدا بين شهري سبتمبر وديسمبر. بلدة دانسبورو هي بلدة صغيرة من حيث عدد السكان. في تعداد 2016 كان عدد السكان حوالي 5300 نسمة. شكل السكان الأصليين وسكان جزر مضيق تورس منهم حوالي 1%. لو هنتكلم عن تاريخ البلدة شوية، فقبل وصول الأوروبيين كانت المنطقة دي بتسكنها قبيلة ورانديدي، وهي إحدى مجموعات السكان الأصليين. الأوروبيين استقروا في المنطقة في ثلاثينيات القرن ال19، وبدأ صيادين الحيتان يقيموا محطات لصيد الحيتان على طول الساحل. ورغم أنه تم إنشاء البلدة بشكل رسمي سنة 1877، إلا إن لحد أوائل القرن العشرين المكان كان مجرد مجموعة من الأكواخ الصغيرة. زمان كانت دانسبورو بتعتبر مجرد محطة توقف صغيرة قبل الوصول لمنطقة مارغريت ريفر، لكنها دلوقتي أصبحت واحدة من الوجهات الرئيسية لقضاء الأجازات في غرب أستراليا، وبتتميز بوجود مجموعة كبيرة من المطاعم ومحلات المشروبات، طبعا ده بجانب الطبيعة الخلابة. في كتير من الأماكن اللي ممكن زيارتها في دانسبورو، من أشهرها منارة كيب ناتشراليست، ودي بتوفر إطلالات على ممشى كيب تو كيب. بيوجد مسار مشي قصير من المنارة لحد منصة مفتوحة مجانا للجمهور، والمكان ده بيكون مكان ممتاز لمشاهدة الحيتان من شهر سبتمبر لشهر ديسمبر. كمان في بحيرة صغيرة طبيعية تعرف باسم إنجي دوب، بقت مقصد سياحي شهير للسباحة وللاستجمام، وبتعد سبا طبيعي. المنطقة دي عبارة عن تكوين صخري طبيعي على المحيط الهندي، وممكن تكون مكان مريح جدا خصوصا في الأوقات من السنة اللي ما بيكونش فيها ازدحام كبير. كمان البلدة بتتميز بوجود كهف شهير اسمه نيلجي كيف، وده موجود على طريق كيفز رود بين دانسبورو ويالينغاب. تم اكتشاف الكهف سنة 1899، وكان أول كهف يفتح للسياح في غرب أستراليا، وممكن دخول الكهف ده والتمتع بجولات مختلفة. وبكده نبقى خلصنا مشوارنا النهاردة في دانسبورو، وهقابلكم في رحلة جديدة في مكان جديد الحلقة اللي جاية. تابعوا حلقات مشوار من أستراليا عشان تتعرفوا على أماكن جديدة ممكن تزوروها ومغامرات جديدة ممكن تعيشوها. هل تريدون الاستماع إلى المزيد من هذه القصص؟ استمعوا من خلال أبل بودكاست، جوجل بودكاست، سبوتيفاي أو من أينما تحصلون على البودكاست.